مرحبا بكم مشاهدينا الكرام، سعيدة بلقياكم في نشرة الأخبار هاته، وهذا أبرز عنوانها. شوفوا شنو واقع بمطار مغربي. قبل ما نبداو ما تنسوش الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد أخبارنا المغربية. إليكم التفاصيل. أثارت طائرة قطرية بمدرج مطار مراكش المنارة الدولي فضول المسافرين، حيث شوهد عدد منهم وهم يستفسرون إن كان هناك خط جديد يربط مراكش بالمطارات القطرية، خصوصا وأن هذه الدولة الصغيرة في الشرق الأوسط صارت لها مكانة خاصة وكبيرة لدى المغاربة بعد ملحمة الفريق الوطني في كأس العالم. وحسب المصادر فإن الأمر لا يتعلق بأي خط جوي جديد بين مراكش ومطارات قطر، بل بطائرة عائلة الأمير القطري التي يتواجد عدد من أفرادها بمراكش منذ نهاية دجنبر المنصرم، وفي مقدمتهم الأمير أبا الشيخ حمد بن خليفة، والذي يمضي عطلة نهاية السنة رفقة أمير قطر الشيخ تميم وباقي أفراد العائلة الأميرية بمراكش. ومعلوم أن أفراد العائلة الأميرية بقطر اعتادوا زيارة مدينة مراكش في أوقات مختلفة من السنة. والسلام عليكم.